مكنك اليوم. خيب فاتح على المجاني وكل يطلع لي ابو نوتيلا واحمد الخفاجي وابو نوتيلا، انا ابو نوتيلا ما اعرفه، فاذا تنفتح الصورة ما تنفتح، هسه يطلع واحد كبير بالحكومة ويحرق ابويا. اقول لك هو صرصورها. صديقي والله خلاص لا تقول لي شنو هاي؟ شنو موضوع هذا احمد الخفاجي وشيماء شو اسمها هاي؟ شيماء قاسم. شيماء قاسم، وهاي الدنيا محترقه لك. البارحة فتحت فيس 12 بالليل، لان شبكة تعرف شبكة تروح تجي الا ب 12. مشكلة اقلب احمد الخفاجي شيماء، احمد الخفاجي شيماء، طلع خاطبها. انا عبالي فد مسؤول كبير بالحكومة، واخاف احكي عليه. اقول مكلف بالصرصور، احكي على السيد جيراننا وما احكي عليه. اقول مكلف حتى دخت هالقد ما هاي صرصور خرب. مدوخك ابو نوتيلا، مدوخك. دوخنا ابو نوتيلا. المهم العراقيين اللي هاي خليتانين ابو نوتيلا، عاد من نرجع من الواجب. خلينا نكمل الايمن. الا ارقص رقص ما صاير بعرسه، بس لا تتزوج تانيني على مود نتزوج انا وياك سوا. ترمي بالعشاء؟ خرب حظي. اي والله. هسه ايش بيك انت مواليد 83 وما متزوج؟ انا بخطبت وتزوجت والفيس يشتغل على مود. اي وعلي فوقه يا اخي يتحرر الي من خاف الموت. والعباس. ونشوف الخليفة ناخذه ويانا. ونشوف الخليفة خطابه. وهذا اللي ببالي صاحبنا. السيد. والسيد يا سيد. جيران.